À peine 20 ans، باش تعرفوا الحقيقة ديال 20 ans، لعب les matchs كلهم هو وشاكو لي وسقات les trois joueurs اللي لعبوا كاع les matchs، حد الاربع حد الاربع. Donc pubalgie، عنده pubalgie، donc ما كيقدرش. لعب في اسفي، كان كيعاني، الا شفتوا راه خرجنا في الشوط الاول ومن بعد تبلوكا. عنده donc pubalgie aiguë اللي صعيبة وصعيبه بزاف، donc خصو الراحة ولا يطلع فوق الطبلة يفتح. Donc c'est un joueur اللي prêté، ونتمنى ان شاء الله ان لاعب في المستوى، ونتمنى ان شاء الله récupérer في المقابلة هذه تقريبا une mi-temps ولا شي حاجه، لان الى لاحظتوا وسط الميدان دفاعي ديما كان كل مخطره كتلقاو لاعب ولا جوج اخرين كيتبليساو. فحنا كان كما قلت لك حنا كنلقاو الحلول، ما بغيناش نتشكاو. اما كاينين مسائل اللي ديال les blessures وداك الشيء، ولكن الغالب الله.